هل صادفت موقفا بدا لك سيئا في البداية لكنه أدى إلى خير لاحقا؟ العرب يقولون: رب نفع في طي شر. فما معنى ذلك؟ هذا التعبير العميق يشير إلى أن بعض المصائب قد تحمل في طياتها خيرا غير متوقع، وأن الأمور لا تكون دائما كما تبدو في ظاهرها، مثل قصة العالم الفقيه الإمام مالك الذي تعرض للاضطهاد بسبب فتواه بعدم إلزامية البيعة بالإكراه، لكن ذلك أدى إلى انتشار علمه أكثر وجعله أحد أعمدة الفقه الإسلامي. هل مررت بتجربة بدت سيئة في البداية لكنها قادتك إلى شيء أفضل؟ شاركنا قصتك في التعليقات.